السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا رب تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. المهم جيت اليوم نقدم معكم طاجين ديال كفته ديال بيبي. جيت نشاركها معكم. بالنسبه انا ما غاديش نديرها بالخضره، غادي ندير غير طاجين خفيف هكا بالبصله ومطيشه. والمهم نتوما كتشاهدوا معايا كيفاش غادي الطريقه كيفاش غادي ندير ليها. بالنسبه للمقادير البنات، عندي هنايا كفته ديال بيبي اللي ديجا مطحونه، هنا عندك الزاف. عندي جوج مطيشات، وحده كبيره وحده متوسطه، وشويه ديال الربيع وشويه وجوج ريوز ديال الثومه كبار، وعندي 3 البصلات. غادي ناخذ وحده صغيره، غادي نشلضها مع الكفته، والجوج غادي نقطعهم في الطاجين. اول حاجه البنات غادي نبدا بها هي البصله، نديرها في الطاجين باش نخليها تشحر مزيان. نقيها بالنسبه للكفته انا كنفضلها كتكون غير بالبصله ومطيشه، ولكن زعما المطيشه ما تكونش كثيره، البصله تكون غالبه على المطيشه، كتجي هكا معسله وزوينه. احسن من انكم ديروها مع خضره ولا كتجي شويه ثقيله، من الاحسن انا كنفضلها هكا. بالنسبه للعشاء اللي باغي يعشى خفيف، يمكن ليه انه يدير هكا كفته مع بصله مطيشه في الطاجين، كيجي هكا خفيف زوين. يعني داكشي ديال الخضره نخليو غير الغدا، يعني داكشي الثقيل. صراحه البنات بالنسبه للكفته ديال البيبي كتكون زوينه وبنينه على الكفته ديال الدجاج، تقريبا كتكون مشابهه للكفته ديال اللحم، يعني نفس اللوغو واحد شويه ماشي بزاف، المهم قريبه عليه. يعني الا عرفتي انك كيفاش طيبيها وكيفاش كتجي نفس المذاق. من بعد البنات نغسل هاد البصله، وغادي نشلضها في الطاجين. باش هكا نديروها فوق عافيه تكون مهيله باش طيب مزيان تشحر. عاد نضيفوا لها المكونات الاخرين باش هكا ما كتبقاش صاينه. حيت الكفته كما كتعرفوا المطيشه راه كيطيبوا دغيا، البصل اللي كتبقى صاينه كيخصها شويه تذوب باش كتعطي المذاق ديالها وكتعسل. من الاحسن انا كنفضل نديرها هي الاولى ونقص عليها العافيه، يعني بين ما وجدت الكفته ديالي، يعني درت لها القوام ديالها، ديك الساعه كتكون البصله تشحرات معنا شويه. كاين اللي غادي يتسائل غادي يقول قطعاتها على جوج عاد شلضاتها، ولفت كنقطع على جوج عاد كنقطع هكا مرسوات صغار. المهم كيف ما قطعتوها راه ملي كتشحر مزيان ما كتبقاش هكا غليظه ولا باينه بزاف.
هكا البنات كنكون ساليت القطع ديالي البصله. ثاني حاجه ندير شويه د الزويته بالليه. نتوما اللي بغيتو ديروا الزيت الروميه ديروا، بغيتو ديروا الزيت البلدي ديروه. البلابه غادي نشعل عليها العافيه اللي تكون هكا خفيفه، ونخليوها تشحر على خضر. ثاني حاجه البنات غادي نجيب الكفته ديالي وغادي ناخذ بصله اللي تكون متوسطه، ما تكونش كبيره، غير شويه صغيره. المهم على حسب الكفته اللي عندكم، على حسب الكفته المتوفره اللي عندكم. انا ما عنديش بزاف حيت غير انا وراجلي، يعني ما كاينش بزاف. هذه كافيانه كنشوط عليها البصله اللي تكون صغيره الحجم، ما تكونش كبيره. هذا كنسموه صافي. كاين ما كيديرش البصله ما كيتعجبوش، ولا على حسب الاذواق. الصراحه من عندي انا كتجي زوينه على حساب البصله مع الكفته، كتجي زوينه غير ما تقويوش صافي. صافي البنات غادي نكتفي بهذا القدر هذا. شويه ديال الشاطليه غادي نزيدو في الطاجين ديالي، ما كاينلاش يضيع. من بعد البنات غادي نشد الربيع اللي ديجا نقيتو وغسلتو، وغادي نقطع على الكفته. غندير شويه وغادي نخلي شويه باش نديرو فوق ما طاش، ما غاديش نقطع كلشي، نخليه شي شويه. من بعد البنات غادي ندي جوج ريوسه ديال الثومه، وغادي نشلوضهم قطع رقيقه. هكا كنكون انتهيت من الثومه. دابا غادي ندوز العطريه اللي غادي ندير في الكفته. الصراحه ما غاديش، انا ما كيعجبنيش ندير يعني بدقه واحده في الكفته، كيعجبني هكا شويه في الكفته وشويه في لاصوص ديالنا، باش بزوجهم كيجيو بنان. يعني ماشي مطيشه هكا شويه ناقصه من العطريه ولا ناقصه من الملحه ولا هذا، كنبغي شويه هكا وشويه هكا.
اول حاجه البنات غندير شويه ديال الملحه، غير شويه حيت مازال غادي ندير الطاجين. من بعد غادي ندير شويه ديال البزار، غير شويه ما نقويش حيت مازال كما قلت لكم غادي ندير مع مطيشه باش ما تبقاش حامضه. الا خديتوها غير هكا درتو لها غير الملحه كتكون كتجي حامضه. والكمون حيت غادي نقوي شويه حيت غادي نديرو غير في الكفته، درت 2 معالق صغار وشويه ديال التحمير. غير شويه البنات متقويش. ومن بعد غادي نخلطو المكونات كلها مع بعض. من الاحسن البنات خلطوا بيديكم باش داكشي يتجانس مع بعضياتو مزيان، المعلقه راه ما كتبردش القلب. غادي نزيدو شويه الخرقوم باش يعطينا داك اللون. مزيان البنات باش البصله والكفته يتخلطوا مزيان، ما يبقاش يعني ملي تبغيو هكا تكوروها يجيها فيها بصله بزاف ويجيها ما فيهاش وتبقى البصله خارجه. يعني خلطوها مزيان. هكا البنات كنكون ساليت الكفته ديالي. دابا نشوفوا هذا الطاجين ديالنا، نحركوا ديك البصله نشوفوها بعدا فين وصلات. عاد ندوزو للمرحله ديال المطيشه نحضروها باش غير فوق تشحر معنا البصله ديالنا نديرو المطيشه. المهم هي باقي البنات كتشحر، نقص عليها العافيه مزيان باش ما تحرقش وبحال وطيب على خاطرها. الا جهدتو عليها غادي غير تحرق ليكم، ما تعطي حتى بنه والماء ديالها غادي ينشف. من بعد البنات محركت البصله ديالي وبدات كتشحر، غادي نجيب مطيشه وغادي نطيها. كما قلت لكم البنات على حسب الكميه اللي عندكم، ومن الاحسن ما تقويوش مطيشه بزاف، ما تقويوش وما تقليوش. المهم من الاحسن انا كنفضل البصله والكفته تكون كثيره على مطيشه حيت كتبقى حامضه، حيت ما نديرو لا خضره لا والو. يعني من الاحسن ما تقويوش بزاف، بالاخص الا كانت ديك المطيشه اللي كتكون حامضه. مازال هذه اللي عندي امالها طايبه، اكتفيت بجوج ما كبارش.
البنات غادي نقطعها طريفات صغار، ما نحيدها لا قبل والو. ومره هكا ما تنساوش البصله. اما اذا كنتو كما قلت لكم ناقصين عليها مزيان، يعني ما تخافوا من والو، راه كطيب على خاطرها، كتطلق داك الماء يعني اللي كيساعد على الطاجين باش يطيب بلا ما تقويو عليه الماء باش يبقى في البنه ديالو. دابا نقطع المطيشه الثانيه. انا ساليت البنات المطيشه ديالي، من بعد البنات ما قطعت المطيشه غادي نقطع لها داك شويه ديال الربيع اللي كان شاط ليا من ديال الكفته، غير شويه. انا درت الربيع، درت الكفته كشارب من اللي غندير دابا المطيشه. حيت كما كتعرفوا راه الكفته كتبغي الربيع وكتبغي الثومه وكتبغي زيت العود وكتبغي الكمون باش كتجي هكا معطره وكتجي بنينه. مازال العطريه الاخرى يعني بلا ما تقوي ليها بزاف باش كتبقى في البنه ديالها. من بعد البنات غادي نشوف الطاجين بصله راها كتشحر. كل ما خليتوها البنات شحرات مزيان ودابت كل ما مزيان، باش غير المطيشه والكفته راه كطيب دغيا. اما الا جيتو ديروا كلشي في خطره، حتى البصله ديروها مع الكفته والمطيشه في خطره وحده، ما غاديش تجي مسله، غادي تجي هكا كتبان بحال خضره. يعني ضروري البصله خصها تعسل باش كتجي زوينه. يعني كنفضل انا هكا. من بعد البنات كما كتشوفوا شحرات لي البصله ديالي، غادي نضيف المطيشه والربيع والثومه اللي كنت قطعت. غادي ندير شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، شويه باش ما يجيش حار، حيت ديجا درنا في الكفته. راس معلقه هكا شويه ديال السكينجبير حتى هو راس المعلقه، الكمون الا بغيتو ما بغيتوش ديروا غير في الكفته، انا كيعجبني. غادي ندير شويه ديال مروين ونخلطو هكا. كامل ما كتبقاش صاينه البصله كتغزز ولا شي حاجه، صافي كطيب يمشي منها الجهد باش كطيب مع المكونات الاخرين بدقه واحده، يعني بلا ما نبقاو يعني نلقاو الكفته
الكفته راها طابت، البطاطس راه طاب، ونقلبوا البصله كتبقى هكاك خضره، عاد نبقاو نزيدو في الماء حتى كيبسل الطاجين. من الاحسن هكا. من بعد غنبداو نكورو في الكفته كويرات صغار، ندوروها هكا على الطاجين. تكوروهاش بزاف باش طيب، باش يدخل مع الطياب، هي شويه بحال هكا نحطوها، هي بحال هكا باش كطيب لينا دغيا وكيدخل مع الطياب وكتدخل مع لاصوص. الا بقيتو هكا كما كنقولوا كتكوروها بزاف كتقصاح، يعني كيصعب طيب حتى هي كتولي قاصحه، هي شويه. بالنسبه للبنات اللي عنده فلفلات هي كتجي فنه بحال كديروها من الفوق، انا ما عنديش، ما بقاتش عندي، ما درتهاش. وملي كتقرب طيب راه كندير شويه د القرفه من الفوق، كتعطي واحد النكهه زوينه بحال راكم دايرين الكفته ديال البقري وهي غير ديال البيبي. صافي البنات، هكا كنكون ساليت طاجين ديال الكفته ديالي. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله يا ربي، وتجربوه علاش لا، وبالصحه والراحه مسبقا، ودخلوا دعموني راني جديده معاكم. كنتمنى ان شاء الله يعني نزيد نعطي ما احسن من هكا. يا ربي وتوفيق الجميع، وتهلاو في راسكم.